قفص الحسون، قفص الحسون تصميم الياباني، بلاستيك اخوان، بلاستيك عاج، شغل درجة اولى، بلاستيك قوي مو كلاوات، شغل راقي كله كبس. خليك بالمقطع على مود تعرف القياسات. سعره 10,000 دينار، سعره 10,000 دينار. تفاصيله: باب سلايت، باب سلايت تنزلها بها قفل، مشاذب 2 متحركة، هذا واحد هذا 2، مكان الأكل الطوس هم متحركات، هاي وحدة وذيك وحدة. الحوض الجوة تفتحه بس تفره هيك ينزل، تنظفه ترجعه. خليني اثبت لكم اياه وارجع اصور. تفره بس تفره ثبت عندك الحوض. هاي تعتبر مال اكل من هنا، اذا ما تريد تفتح الباب من هنا تدير له اكل ينزل بالطاسه، يعني خوش ترتيب، فكرة حلوة. وهاي اليده مالته، يده شنقال متحركة، شغل راقي. هذا السقف مالته، هذا تصميمه. القياسات مالته 22.5 مربع، يعني ارتفاع وجه نزال 22.5 مربع، 22.5 مربع. الحسون موزمبيق كناري هم يرهم، شغله راقي، شغله راقي، وسعره 10,000 دينار. مكاني بغداد جسر المثنى، ما عندي توصيل خارج بغداد، موجود توصيل داخل بغداد على حساب المشتري، المناطق القريبة الولد ياخذ 5000، سعره 10,000 دينار. العدد محدود اخوان، العدد محدود، باقي عندي تقريبا 6 قطع. هذا الشغل، هاي الطوس تقدر تحركهن وين ما يعجبك تخليهن، مجاذب همين وين ما يعجبك تخليهن، تفرهن يمنى يسرى. وهذا الترتيب مالته، شغله راقي، 10,000 دينار. تحياتي. احسن من الحديد والطير يتأذى عندك، هذا بلاستيك وين ما تخليه يرهم، يم البلازما، فوق البراد، فوق الثلاجة. تحياتي.